حمدين، سعيد حمدين. حبيبتي، راكي باغية تعرفي كلش، راني بدك نجيب لك كلش. دقيقه. في سعيد حمدين راك نوري لك كلش واش شريت من عند هذه ال bijouterie في سعيد حمدين، وتخدم تخدم خدمة تاع اليد. OK، اول حاجة اللي جبتها راك نوري لكم كاع شريت من عندها. OK، اول حاجة انا رحت دخلت من التاقه، شفت كاين هذا، ماشي الخاتم تاع لويزا، شفت هذا style ال cadre هذا، شوفي كيفاش مخدوم. هذا شوفي، انا مانيش نعرفش بالفرنسي، بصح راهي كاتبه الله اعلم، راهي عطيتني كاع الفاتورات، وهذو الفاتورات ندسهم نعطيهم لبناتي. سبحان الله، بناتي من بعد كنا يبغوا يخلوهم، يبغوا ما يبغوش يخلوهم. هذه راني مخلصة فيها هنايا، هنا راني مخلصة 13 مليون و600. Bague or ها خلصها ب 13 مليون و600. هاي وينه هذه؟ خلينا نزوميها لك. هذه هاي وين السعر تاعها؟ فيها 9 غرامات، 13 مليون و600. هاي وينه bijouterie، هاي وينه مكتوبة. طاحت لي ب 13 مليون و600، فيها 9 غرامات. شوفوا بصح ثقيلة البنات، ثقيلة. كي رحت عند bijouterie، خاطرش انا كنت باغية انا الدراهم اللي لمتهم قلت اللهم نشريهم مويس خير ما نشريهم شراميط ولا ماكله، راح نخرها. Bijouterie اللي ندخل عندها يقول لي فيها 5 فيها 6، كي يعطيهاني ريشه تحسي روحك ما كي رافده والو. هذه ثقيلة البنات، هذه ثقيلة ميزان في حتى في يدك كي ديريها ثقيلة. كاينه هذه قرع الرجال الوسمه تاعها. من بعد كينا وجبت، من بعد كينا انا عندها نشري في هذه حتى شت هذه بال diamant، هاي وينه هذه عجبتني style تاعها. شوفوا كيفاش شابه، تتلبس مع كلش البنات، تتلبس مع كلش. شوفوا شابه هايلة وثقيله، ماهيش خفيفة البنات، فيها 8 حجرات تاع diamant. هذه وقيلتها ب7 ملايين. قررت تشوفي نشوف هذه تاع السلسلة. هذه خلصتها ب7 ملايين و500. هاي وينها البنات؟ اقراو، راني مخلصتها فيها 4 غرامات، راني مخلصتها ب7 ملايين و500. هذه هي. بنتا بنتا هذه خلصتها 7 ملايين و500. من بعد كينا هذه ما على باليش مع من راهي مدخلتها لي، يا واه راهي مدخلتها لي في هذه الفاتورة. من بعد كينا كي شريت هذو زوج زدت لمت دراهم، زدت طميت دراهم. كي قالت لك حشاوها لك معليش. كي زدت طميت دراهم زدت جبت هذه الفاتورة تاع هذه وين راهي؟ ما لقيتهاش الفاتورة تاع هذه، ما لقيتهاش، بالك راهي في الصاك. المهم كي زدت طميت الدراهم زدت رحت جبت سلسلة بها بهذه تاع اللويزه. هاي وين السلسلة شحال قامت لي؟ سلسلة فيها تقريبا 43 غرام 5 ملايين، واللويزه فيها فايت 5 غرامات ب9 ملايين. هاي وينه زدت جبت هذه وثقيله البنات، ماهيش خفيفة، ماهوش من الذهب خفيف. من بعد. مساكينه كي رحت جبتهم كامل لقيت هذه، عشقت فيها. هذه كي قستها كانت كبيره. زدت جبت هذه البنات، هذه عجبتني خلا خلا خلا. شوفوا شوفوا كيفاش مخدومة بنت ماما. هذه خلصتها وقيلتها بواحد 9 ولا 7 ولا خاطرش علاه راه مليون وشي للجرام. ديريها في راسك اللي ها بنتا راه يدير مليون وشي للجرام اللي قالت لي حشاتها لك.